إنهم يكيدون كيدا. إنهم إن حرف ناسخ مشبه بالفعل ناصب لاسمه رافع لخبره للتوكيد، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل نصب اسم إنه، والميم لجمع الذكور. يكيدون فعل مضارع مرفوع بثبوت النون لأنه من الأفعال الخمسة، وواو الجماعة في محل رفع فاعل، والجملة الفعلية خبر إن في محل رفع. كيدا مفعول مطلق منصوب بالفتحة، والجملة الاسمية مستأنفة لا محل لها من الإعراب.